نايم، الله جعله نومة أهل الكهف. أصلا غرفتك مثل الكهف، ليك لك جحش، بيك مورثك بيت. بيت. بس. كيف على اخت الشبكة حتى هون بتقطش؟ بيت، انا يصير عندي بيت وورثي من بيي. وعم قلك نزل فيني بهدلي بهدلي بهدلي، مسح فيني الارض. اول مرة بشوف هيك ملاك عصبي. شو رح تساوي هلا؟ ولا شيء، قاعد معك. شو بتركيك وبمشي انا؟ بتعرف شو؟ هالملاك بيعرف لوين جاي. لك كيف بدك تعرف البيت يلي طلع لك بالورثة؟ ما بعرف، بس الآن من هيك انه صار عندنا بيت ورح نتجوز واخيرا. طيب شو رأيك نشوف محامي؟ عندك حدا؟ مشي معي. احلى زلمة بيعرض يشيلني. اهلا وسهلا، شرفتونا. تفضل استاذ، شو الاستشارة؟ فتح مخك معي وركز منيح. امرك. بيي الله يرحمه قبل ما يموت كان متجوز عمي. امي من زعل عليه بعد 15 سنة عطتك عمرها. طلع بيي مسجل كل املاكه لابن عمتي، كبر ابن عمتي، تجوز مرت بيي الثانية، جابوا صبي، كبر الصبي، مات ابن عمتي، ورثه لابنه، ابنه طهروه على كبر، هن عم يطهروه مات، ترجع الورثة كلها لمرت بيي الثانية، وهلا هي اطلعوا برا. نحن متأكدين هيك الملاك قال له؟ والله صدقني. لك اطلعوا برا. ماما، لك انا مين انا؟ لك هذا مكتب سيارات مو مكتب محاماة. طاهر يا طاهر، لك شو الايه؟ لا خلص رجعة، شو بدك فيها؟ لك عن جد شو هيدي؟ هي الحزيرة القديمة ولو طاسة ترنطاسة البايخة المايعة، هي جدي هو اللي ألفها. بس هيك كأنه مكتوب عليها شيء. إذا أردت أن تجد البيت الذي تركته لك الورثة، عليك الحل KLMN. شو KLNN؟ طاهر، هي أكيد شفرة. وش عند أبو زكي بصار؟ لك بالبول متأكد هذا بصار مو داي مثل مرته؟ لك يا خي الشباب هذا بصار، بس المشكلة بيبصر بالإجر. راس انت وياه. أمرك. شو هذا؟ تمام تمام. شي ملاك عصبي، شي بصار ببصر بالإجر. نزل لي اجره واعطيني الحجرة. نزل الحجرة واعطيه إجري. نزل راسك واعطيه الحجرة. قال لك نزل إجرك. اسمع يا ابني، بتروح على غابة الفلفل الأسود. بتعرفها؟ اسمعني. ايه. بتعد 9 شجرات. خليك معي. ايه. بتاخذ معك رفش. ايوه. وبتحفر تحت الشجرة العاشرة، بتلاقي خريطة البيت يلي ترك لك اياها بيك ورثة. ايه تمام، حاسبه حاسبه والحقني، يلا شي معي تعي. هلا معقولة أنا أحفر وأنتوا قاعدين؟ أنا ما فيني أحفر دياتي ناعمة، بعدين أهلي كنن اللي بدين بيت ملك، أنا عندي بيت أجار، ما بيرضوا. احفري احفري، لقينا لك البيت. طه طه ما راح أحفر. لك حبيبي لقيت البيت. شو هذا هو البيت؟ الله يجعلنا مباركة هالتربيعة. ليكي ليكي حبيبتي، ليكي حبيبتي، هون بنعمل المطبخ مفتوح على الصالون أمريكي، وهون المنتفعات، وعندك هونيك بالزاوية ليك محل فتحة الكاميرا، شايفتيها هون؟ هون هون الحمام، عرفتي كيف؟ هون على التراس برداية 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 بتغطي. الله يرحمك يا بي، بحياتك كنت معذبني وبمماتك ما هنيتني. طاهن أنا إجاني عريس. ما توقعش، ما توقع. كأنه في كتابي هون. ليك ليك ليك، البنت اللي أهلها بدهم يستروها ما بيدوروا على بيت أجار أو ملك، المهم السترة. الله يرحمك يا بيي، كبرت بعيني، كان عندك دراية للمستقبل. رو خيرو.